السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير حبابنا ومتابعين تاعنا. جبت لكم الخبر الجديد على السوشيال ميديا، خبر ملاك جرويبي. كما تشوفوا هنا في بكاء وهستيريا كبيرة ونفسية متحطمة، وهو سبب بعد الجنازة نتاع باباها وخاوتها في زوج، الله يرحمهم ويوسع عليهم، وهي بغات تتزوج. المهم خليكم مع كل التفاصيل راح تشوفوها في la vidéo. خليكم وما تنسوش like واشتراك وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد على اخبار السوشيال ميديا ومشاهير الجزائر. نقعد أنثى، نقعد أنثى. ميكونش عندكم جو راجل في النهار تولي ديري دور كاع ماشي تاعك. عبالكم جو نبكي لكم نتوما، نشكي لكم نتوما، ونحشم نروح نبكي قدام ماما ولا قدام اختي، والله غير نحشم. ما نحس روحي انا المسؤولة عليهم، toujours نبين روحي قوية، toujours نبين روحي جو انا شادة responsabilité تاع دارنا، mais انا au fond عييت. نقعد أنثى، نقعد أنثى. ميكونش عندكم جو راجل في النهار تولي ديري دور كاع ماشي تاعك. عبالكم جو نبكي لكم نتوما، نشكي لكم نتوما.